شيكو ايه؟ الحق الحق، عندي شهوة بيض، شهية clash في المباشر هكا، تفضل. باهي. ليا. ليك انت. باهي، OK، voilà نعطيك clash. معناتها عملته انا قبل ولا تحب clash توا en direct؟ شهوة بيض. باهي، OK. الله خير. باهي، نعطيك clash في المباشر على خاطر شهوة صبية. بسيكو ام جاي من ابن سينا كبارية، مانيش مستانس نكلاشي في les plateaux، اما كان خرج deux mots راك تطيح بال KO. انا ما حضرتش هذايا ال clash في الدار، ما حضرتش ال clash هذايا في الدار، mais t'inquiète، بسيكو ام راه cauchemar. مانيش نحب نحكي بالقوي، قاعد نسايس عليك. بسيكو ام يكلاشي les animateurs وال politique. ما نحبش نزيد نشنع في ال clash على خاطر كان باش نشنع تولي بالحق حكايات اخرى. c'est bon، اما تنعطيك clash. رجع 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 الواحد تاع ال clash. OK، قلت clash، قلت ليك انت قبل. باهي، باش نعاودوا لك. Mon message يمشي طول الهلا الضوادي، انا نتكلم هوني وانت تحل فمك من غادي. وينك انت كي كنت انا recherché، كنت condamné، حتى تليفون contrôlé؟ وينك انت كي كنت انا في الشعب الحكومة نحارب؟ كيفك اصحابك راسك في نعامك كان في الارض. المرض نتاع l'islamophobie te fait peur، راني جيت نداويك توا en tant que docteur. خذ des antidépresseurs توا، ريد وشد بلاصتك في l'émission. كلامك انت من ريحه كلاستك، هذاك علاش بالغاز ماس قريت اسمك في الليستا نتاع العباد اللي بعد الثورة قلبوا الفيستا. في بالنا قداش ومنين جايكم التمويل، تمول فيكم الجهة اللي تمول في اسرائيل، مش هي بيدها اللي تمول، لكن نحس للاعلام اللي تقدموا فيه انتوما والاعلام تاع تونس بصفة عامة نحس فيه عنده اجندة معينة تتماشى هي والاجنده نتاع، bon، كي نقول اسرائيل نحكي على روبير ميردوخ على.